يا صباح الفل أو مساء الورد عليكم. معانا فيلم جديد وهو فيلم الرعب والإثارة، حتى الحملان لها أسنان. ماشي، بس قبل ما نبدأ الفيلم اعملوا لايك واشتركوا في القناة علشان يوصل لكم كل جديد. فيلمنا بيبدأ ببنتين حلوين قوي اسمهم كاتي وسالون، وهم قاعدين وسط صحابهم بيشربوا بيحتفلوا بإيه أنا معرف. بعد شوية لعب وشرب وعياط البنتين بيرجعوا البيت يريحوا شوية، وهناك بقى سالون بتكلم كاتي عن خالها وبتقول لها خالك ده مز على الآخر ونفسي أشرب معاه واحد زبادي خلاط. وبنعرف بقى إن كاتي وسالون عايزين يسيبوا المدينة وهيروحوا تاني يوم يشتغلوا في مزرعة عشان يجيبوا فلوس السفر. تاني يوم خال كاتي اللي اسمه جايسون بياخدهم عشان يروحوا عنده البيت وبعدين هيبقى يوصلهم للمزرعة. خال كاتي بيكون محقق في جرائم قتل وظابط كبير جدا. بيوصلوا بقى لبيت جايسون ويقابلوا حبيبته جيما. تاني يوم الصبح بياخدهم عشان يوصلهم المكان اللي يركبوا منه الباص للمزرعة، وهناك بقى بيسألوا على ميعاد أقرب رحلة وبيعرفوا إنها كمان ساعة. عمنا جايسون بيطلب من كايتي تكلمه كل يوم تطمنه على نفسها، وهي بتقول له هبعت لك رسائل على الواتساب. فبيقول لها تبعت كلمة سر مميزة في الآخر علشان يعرف إن الرسائل منها في حالة لو حصلت حاجة. محقق بقى وكده وبتقول له أنا هبعت لك كلمة تفاحة أول يوم وهتغير الكود كل يوم بكلمة بترتيب الحروف الأبجدية. بعدين بيسيبهم وبيمشي وهم بيفضلوا مستنيين الباص وبيدخلوا مطعم عشان يستنوا الساعة دي. وهنا بقى بيدخل شابين حلوين الروشين وبيبدأوا يعكسوا البنات ويشقطوهم ويقعدوا مع بعض، والشباب بقى عرق الرجولة بينقح عليهم وبيعرضوا عليهم يوصلوهم، والبنات بياخدوا حذرهم وبيقولوا لهم أساميهم بس طبعا مش الحقيقية. وبعد شوية تفكير في عرض الشباب بيقولوا لهم إنهم يوصلوهم، وفعلا بيروحوا معاهم في العربية بتاعتهم بس بيعدوا المزرعة ومش بيقفوا، والبنات بتفضل خايفة جدا. الشباب بياخدوا البنات لبيتهم وبيقابلوا الست العجوزة دي اللي بتعزمهم على كوبايتين شاي قبل ما يروحوا المزرعة. وبعد ما يشربوا الشاي بيحسوا إن الدنيا مش تمام ودماغهم بتلف ومش شايفين قدامهم، وبيخرجوا بسرعة من البيت ويجروا، والشباب بيخرجوا وراهم ويمسكوهم ويرجعوهم البيت تاني. بتصحى كاتي وسالون يلاقوا نفسهم محبوسين في كونتينر بضايع وشكلهم طبعا كانوا هيشحنوهم للصين. بيخرجوا ويفضلوا يعيطوا ويصرخوا وكاتي بتكون مرعوبة على الآخر، وسالون بتقول لها هنخرج من هنا ما تخافيش. بعد شوية بيوصل واحد من الشباب ويكون معاه بندقية وبيكون اسمه جيت، وبيقول لهم لو سمعتوا الكلام كل حاجة هتبقى كويسة ومش هتموتوا. بعدين بيوصل راجل كبير وبيضرب جيت علشان عمل غلط وبيعتذر للبنات. الراجل ده اسمه بوريس وباين عليه كده زعيم العصابة، وبياخد موبايل كايتي وبيشوف رسائل خالها وبيلاقيها كاتباله كلمة تفاحة بعد الرسالة، فبيبعت لخالها يطمنوا على البنات وبيكتب تفاحة برضه علشان ما يشكش في حاجة. وبعدين بيعرف ان اساميهم الحقيقية كايتي وسالون مش زي ما قالوا للشباب. الرسالة بتوصل لجيسون وجيما هي اللي بتشوفها. نرجع تاني للبنات وبيكون جيت بيهزر معاهم هزار رخم شوية، وبعدين بيظهر ضابط اسمه أندرو وبيرفع السلاح على الشباب. كايتي وسالوني بيروحوا بسرعة يستخبوا فيه وبيكونوا فاكرين انه هينقذهم، بس أندرو بيكون بيهزر وهو اساسا تبع العصابة وبيضحك عليهم. وبعدين بيكون عايز واحد منهم يعمل واحد زبادي خلاط، وجيت بيقترح عليه ياخد الاتنين بس بيقول له لا يا اخي مش قوي كده، وبيسيبهم شوية علشان يبقى يرجع لهم بعدين. والشاب التاني اللي اسمه لوكاس بيربطهم وبيحبسهم في الحاوية مرة تاني. بعد شوية أندرو بيدخل عليهم ويعمل واحد زبادي خلاط مع كايتي ويخرج، ولما يخرج سالوني بتدخل عليها بتلاقيها بتعيط فبتقول لها خلاص هما مشيوا. بيروح تاني لجيسون وجيما بتقول له على رسالة، ولما يشوفها بيعرف إن في حاجة غلط علشان بعتت له نفس الكود بتاع أول يوم وهو قايل لهم يستخدموا أكواد مختلفة كل يوم. بس جيما بتطمنه وتقول له تلاقيهم غلطوا. نرجع تاني للعصابة والبنات وبيظهر شاب جديد مع العصابة وبيكون جاي ياخد دور في الزبادي في الخلاط مع سالون، وكايتي بتفضل تعيط بره، سالون جوه الحاويه وكايتي بتفضل تعيط بره. سالون جوه الحاويه بقى مع الراجل الجديد وبتكون خايفه وبتتف عليه فبيلسعها بقلم، وكايتي بره بتحط ايديها على ودانها علشان ما تسمعش عياط سالون. جيسون بقى شكوكه بتكون في محلها وبيتصل بالمزرعه وبيعرف انهم ما راحوش لحد دلوقتي، فبياخد بعضه ويروح علشان يدور عليهم هناك. العصابه بقى بتسمع صوت حد جاي فبيغطوا عينين البنات، وبيوصل واحد لابس قناع خنزير وشكله مرعب جدا، ولما البنات بتشوفه بيصرخوا
وأول ما بيوصل بياخد سالون للحاوية علشان واحد زبادي خلاط على السريع. وبعدين كيتي بتدخل عليها بتلاقيها لابسة قناع الخنزير وبتعيط، وكيتي بتحاول تطمنها وتهديها شوية. وعمنا جيسون بيوصل للاسم بتاع المدينة وبيقابل الضابط أندرو وبيسأله على البنتين، وأندرو بيعمل نفسه من بنها وبيقول له تلاقيهم اتعرفوا على شباب وهربوا معاهم. بس جيسون بيقول له لا، دول أكيد اتخطفوا. بس أندرو بيقول له امشي انت وأنا هتصرف وأبلغك. نروح بقى تاني للبنات، وبوريس بيوصل بيلاقي سالوني بتعيط، وبعدين بيطلب من جيت يتخلص من البنات، وبتكون كايتي واقفة وبتسمعه. جيسون بقى بيوصل للمطعم اللي البنات كانوا موجودين فيه مع الشباب، ولما بيسأل عنهم الراجل اللي شغال هناك بيكون فاكرهم وبيقول له انهم كانوا مع 2 شباب ومشوا معاهم. البنات في الوقت ده بيكونوا مع بعض وبيفكروا ازاي هيمشوا من المكان لحد ما يدخل عليهم افراد العصابة من تاني. وبوريس بيطلب من الشابين انهم محدش يلمسه لحد ما الضابط اندرو يوصل، وجيت بيمشي ويسيب الشاب التاني معاهم لوحده. وكايتي بقى بتفضل تغريه وهو بيضعف على الاخر، وبتقرب منه وتعضه في رقبته لحد ما يموت. وخلاص كده بقى كايتي بقيت متوحشة على الاخر. الضابط اندرو بيوصل ومش بيلاقي البنات وبيلاقي الجثة بس. كايتي وسالوني بيكونوا اخدوا عربية الضابط ومشوا بيها، وبيروحوا يشتروا شوية معدات تعذيب. والراجل صاحب المحل بيكون مستغرب على الاخر ازاي بنتين حلوين كده عايزين الحاجات ديت، وكمان بيسألوا عن بوريس وبيقلق اكتر. جايسون بقى بيروح يسأل مكتب الخدمات عن بوريس وبيعرف عنوانه، بس كايتي وسالون بيكونوا وصلوا لبوريس الاول ونزلوا فيه ضرب وربطوه على الترابيزه، وهو بيفضل يترجاهم ما يعملوش معاه حاجه. وبتدخل كايتي تسرق فلوسه، وبعدين يعملوا معاه واحد زبادي خلاط بس بيكسروا الخلاط عليه. بعدين جايسون بيكون وصل المكان وبيدخل يلاقيه في حاله صعبه جدا وبيطلب منه انه يقتله. ولما يخرج بيلاقي ان العربيه بتاعت بوريس اتسرقت. كايتي وسالون بيكونوا هم طبعا اللي سرقوها ومشغلين اغاني والحاله رايقه على الاخر. جايسون بيكلم اندرو الضابط وبيوصل يلاقي ان بوريس مات. جيسون وهو مع اندرو بيتصل بكايتي والموبايل بتاعها بيرن في جيبه، ولما بيسمعه بيكون اندرو ساعتها رفع المسدس عليه. كايتي وسالوني في الوقت ده بيروحوا الكنيسه علشان يقابلوا الراجل اللي كان لابس قناع الخنزير، وبيكون شكله من غير قناع مرعب اكتر. كايتي بتيجي من وراه وتضربه على دماغه ويخطفوه يسحلوه بالعربية، وبيرجعوا يشتروا كبريت علشان يولعوا فيه. وبصراحة كده الراجل ده صعبان عليا علشان هيدخل النار دنيا واخرة. بنروح بقى للضابط اندرو اللي بيكون خطف جايسون وبيهدده بالقتل، بس كايتي وسالوني بيكونوا وصلوا المكان ويلاقوا بنتين تانيين اندرو خاطفهم، وبعدين بيضربوه ويربطوه على الكرسي، وبيفضل يترجاهم ويعرض عليهم فلوس بس محدش فيهم بيكون مهتم. كايتي بتخليه يختار ايد من الاتنين وبيكون فيها رصاص، وسالوني بتخليه يختار ايد من الاتنين برضو وبيكون فيها عيدان كبريت، وبيقولوا له انت مش محظوظ خالص. كايتي بتضرب عليه بالمسدس بس مش بيضرب، وسالوني برضو بتعمل نفس الحركة. وأندرو بقى بيكون مرعوب على الآخر وبيصوت وبيشتمهم، وهم بيضحكوا وبيعملوا نفس الحركة كذا مرة، وبرضو المسدس مش بيضرب. البنات المخطوفين بيدخلوا يفكوا جيسون ويقولوا له أندرو مات، والبنتين اللي قتلوه طلبوا مننا نفكك. بنروح بعدين للست ام جيت ولوكاس، بتكون واقفة بتشرب كاس ويسكي بس بيغمى عليها، ولما تصحى بتلاقي كايتي وسالون خاطفينها وبيوروها ابنها جيت اللي معلقينه في السقف وبيوقعوه على الأرض قدامها، وهي خايفة جدا. قلب الأم يا جماعة. برضو كايتي وسالون بيقتلوا جيت قدامها، وبعدين بياخدوها يوروها لوكاس اللي بيكونوا رابطينه برضو، وبيفضل يعتذر لهم وبيطلبوا منه ان يضرب امه بالمضرب علشان هو كان محترم معاهم، وبيقولوا له لو ما قتلتهاش هنقتلكم انتوا الاتنين. وهو طبعا مش بيقدر وبيقول لهم لو سبتوني امشي مش هفتح بقي بولا كلمة. فكايتي بتقتله وبيحط المسدس في ايده علشان تبان الجريمة انتحار. بعدين كايتي بتجيب المنشار وتنشر راس الام، وحاجة في منتهى القوة. بعد فترة من الزمن البنات بترجع البيت ولا كأن في حاجة حصلت، وبيوصل جيسون علشان يوصلهم نيويورك، والأم بتقول لهم ابقوا طمنونا عليكم، بس جيسون بيقول لها خلاص دول ما تقلقيش عليهم،
دول خلاص عدوا، وبتروح بقى بنتين تانيين للمزرعة اللي كانوا هيشتغلوا فيها، وبيخلص فيلمنا على كده. انتظرونا في الفيلم الجديد، وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة. يلا سلام.